الهلال خاطف بنا طاير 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 يبقى ذاك الامطار. وحصلنا الوادي حاجز لنا. هلال نعم. كيف الوضع معك الحين يا محصل؟ لكن بعد منظر حلو الوادي الوادي صح، لكن يعني تبغى تستمتع تحت الخليه. تحت الخليه. ايوه هناك يوم استثنائي جميل حقيقه. شوف ما شاء الله. شوف الهمايل هناك باتجاه وين؟ هناك العوابي باتجاه العوابي. وادي بني عوف. وادي بني عوف. شوفوا ما شاء الله. شوفوا ما شاء الله. الهمايل ومنظر الوادي ما شاء الله. وهني طبعا الحسرات ان شاء الله ماشي حسرات يا هلال. نستمتع اليوم. نستمتع بالوادي. زعلان يبي يشوفه يبي يلحق على امطار هناك في الخليه. يا الله الكريم. 22/9/2021 ابو بدر السرحي الصواعق الجويه. ما شاء الله الحركه المروريه بين ولايه الرزاق والعوامي نخل. طبعا حركه المرور منقطعه نهائيا الحين. امطار خير وبركه اليوم 22/9/2021. ابو بدر السرحي الصواعق الجويه. هلال نعم. وش رايك في هذا المناظر؟ ما شاء الله منظر جميل يا الحبيب. من قصر المرجي. ها ما شاء الله. وادي بني غافر ويا حيل صوالح ذا الغالي. حيل صوالح ذا. حيل الصوالح انت كذا. نعم. ما بني غافر ما واصل ما نازل. هذا ما وادي بني غافر يعني. هذا حيل صوالح. ما شاء الله ما شاء الله. شوف ما شاء الله عاد رايحين بتعدلنا مرقعد. الحمد لله رب العالمين. هذا النعمة ان شاء الله الخميس بنجي نسبح فيه الونيس. باكل هي. نعم. خميس الونيس. ابو بدر السرحي الصواعق الجويه. هلال كيف؟ ها؟ ما شاء الله ما شاء الله. استمتع هلال. ان شاء الله اليوم الوادي ينزل ان شاء الله باذن الله. هذه وادي بني غافر تحت الشراج والامطار ولله الحمد. لا تزال الامطار مستمره في يوم مميز وجميل هنا في وادي بني غافر. 22/9/2021 ابو بدر الصواعق الجويه. ما شاء الله متعه ما بعدها متعه حقيقه. ما شاء الله يوم استثنائي وجميل. والى السياره شرده. اجواء الغروب من هذه المنطقة الجميلة ما شاء الله. مناطق الريفية استرخاء للآخر.
وادي السن بولاية الرستاق اليوم 22/9/2021 كما تشاهدون متابعينا الأعزاء، ولا تزال الأمطار هناك تنهمر على رؤوس الجبال. الآن الوادي يقطع الحركة المرورية بين العوابي نخل والرستاق، الحركة المرورية منقطعة تماما الآن مثل ما تلاحظون. و الكلوزر الآن، الكلوزر يعبر الشارع، يعبر الوادي وشنب. طاف ابو شنب، حي الله والله ابو شنب. ولا تزال الامطار تنهمر هناك، لا تزال الامطار تنهمر على رؤوس الوادي او على راس الوادي. طبعا اليوم تاريخ 22/9/2021. تابعين دائما معكم الجديد ابو بدر السرحي، الصواعق الجويه. ما شاء الله تبارك الرحمن، اللهم زد وبارك. هذه عند مفرق السوسية غرب السورقية، أرض مهد الذهب. ما شاء الله. لا اليوم مستمتع، شوف مستمتع اليوم مناظر الأمطار. يصور الوادي، يصور، شوف استمتع. كلم نفسي، كلم ياس. شوف سوي له هرب. استمتع اليوم، اللي عارفه انه بستمتع اليوم. تحت البطرة هذا طربته. هلال، نعم. وش رايك في هذه المناظر؟ ما شاء الله منظر جميل يا الحبيب. من قصر المرجي، ها؟ ما شاء الله. وادي بني غافر ويا حيل الصوالح الغالي، حيل الصوالح انت كذا. نعم، وادي بني غافر بعد ما واصل ما نازل. هذا ما وادي بني غافر يعني؟ هذا حيل الصوالح. ما شاء الله ما شاء الله. شوف ما شاء الله عاد رايحين بتعدينا مرجع عاد. الحمد لله رب العالمين. هذا بكره النعمة ان شاء الله الخميس بنجي نسبح فيه الونيس. بكره هي. نعم، خميس الونيس ابو بدر السرحي، الصواعق الجويه. متعة ما بعدها متعة. هلال شوف علي، ها كيف الامور طيبه، كيف الوادي؟ الله. اول شيء يقول وادي هين حيل الصوالح. حيل الصوالح. ايه واديكم، ايه مستمتع. شوف يا وين، شوفوا وين يا بتفلت، ما شاء الله. والرعد بعدها حاضر، والبروق بعدها ولله الحمد حاضرة. ايضا الامطار لا تزال تنهمر الامطار ولله الحمد. شوف من هي متفلت الوادي. يا سلام. تاريخ هلال، التاريخ 22/9/2021. ابو بدر السرحي، الصواعق الجو. واليوم معنا سالم الحاتمي، سالم مبارك الحاتمي من سكان وادي القبيل. كيف اليوم؟ عندك؟ والله الاجواء طيبه الحمد لله رب العالمين. استمتعت بالامطار؟ استمتعنا نعم بالامطار والحمد لله رب العالمين، نعمه دائمه. واوديه نازله، ها؟ اوديه نازله. هذا وادي وين؟ هذا وادي السداق. وادي السداق؟ ايوه، شرقة رويبه. ايوه. حيل الصوالح ولا؟ حيل الصوالح. والبرق بعد لا يزال موجود الحمد لله. موجود الحمد لله، وفي رجوع ان شاء الله. في رجوع مطر يعني؟ ايوه ان شاء الله. اليوم تاريخ 22/9/2021. قولهم ابو بدر السرحي، ابو بدر السرحي، الصواعق الجويه. احسنت، جزاك الله خير. بارك الله فيك. وهذا الوادي. الآن هذا شمول السيارات.
يلا يلا هلال يلا. وين البش؟ هذا وادي بني غافر، ما شاء الله ما شاء الله. هلال تعال سلم سلم على الشلال، ما شاء الله تبارك الله. يا رب هلال وين صبر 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 صبر. انتظر انتظر الحبيب، شوف الامطار، شوف غزارة الامطار يا هلال. استمتع استمتع، ما شاء الله ما شاء الله. شوف الشراج هناك، بس لحظات لحظات لحظات. شوف شوف فوق الجبل، ما شاء الله. انهمار غزير الامطار الان اليوم 22/9/2021. ابو بدر السرحي الجوي.
الآن هذا شغل سيارات. Buyurun, sizden